كنت جالس مع امي، كنت تفرجت، كنت جالس مع امي مخدمه التلفازه، واحد القناه، واحد البرنامج، واحد السيدة معروضة واحد البرنامج. إيه، واحد الوقيته كتلقى راسك كتبقى كتفرج واخا داكشي catastrophe. شو كتفرج، كتقول واحد الوقيته كتقول ليش كتفرج، علاش كتفرج؟ ومن قوة ما، حيت كيقول لك البرامج خصهم تفهموا واحد القضيه، البرامج يا اما من قوة ما كيكون زوين كتبقى تتفرج فيه، ولا من قوة ما كيكون ridiculous ridiculous. شوف كتقول غادي تشوف لاي درجه ديال ال ridicule، اي درجه ديال الخرا غادي يوصلوا ليه، فهمتي؟ عمري ما قلت هاد الكلمة هادي في ستوريات، ولكن دابا ما يمكنش ما نقولهاش. مومو كنسمعوك بزاف، علاش ما كنشوفوكش بزاف؟ Sur internet شوية كنديروا des vidéos ديال l'émission تاع les interviews. في التلفازه الساعة مازال ما عطاش الله. دعوا معنا الله يسعينا التلفازه، قولوا امين. ما قراناش صحاب مولين التلفاز. ديال راسي. ديال الكاميرا. عادية بالكاميرا هي هادي. صحاب التلفازه، المديرين ديال التلفازه، غير خدوني غير خدوني غير خدوني غير خدوني. اذا هذه دعوه مفتوحه، اللي بغى مومو يبغى يبان في التلفازه donc حنوا عليه. عطية التليفون، عطيني النمره. 06. انا في صغري حلمت هادشي اللي دابا الجلسة اللي جالس معاك، حلمت بها واحد النهار. قلت واحد النهار غنكون invité des émissions بحال هكذا. حلمت نشوف un talk show في التلفازه المغربية بحال هكذا، ببيرو واعر، ب les mugs، برشيد شو، un fond comme ça. حلمت بهذا الشيء donc وقع لنا. داكشي علاش نقول حلمت بهذا الشيء حياتي كامله، donc خاصني نعيشو دابا مزيان. علاش نبقى نقول لا ولا non؟